احتفلت الشيف دانا الحلاني بنت الفنان عاصي الحلاني بخطوبتها من الشاب ألان سعد وسط الأهل والأصدقاء في لبنان. زودي جايبها بزودي ورفع الله وسنودي من عن شد مع الديوار تعادك شنودي زودي جايبها بزودي ورفع الله وسنودي من عن شد مع الديوار تعادك شنودي. ونشرت دانا الحلاني مجموعة من فيديوهات الخطوبة على حسابها انستجرام وكتبت معلقة: يدا بيد ومن القلب إلى القلب. واجتمعت العائلة، والدها الفنان عاصي الحلاني ووالدتها كوليت وشقيقها الوليد وشقيقتها ماريتا وزوجها كميل أبي خليل في أجواء من المرح والسعادة، وتبادلوا الرقصات على أنغام شقيقها ووالدها. وظهر عاصي الحلاني وهو يحتضن بنته دانا ويقبلها، كما ظهرت دانا وهي ترقص مع والدتها كوليت الحلاني في أجواء عائلية مليئة بالمرح.